السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم تكونوا على خير وبخير. اليوم ان شاء الله جيتكم فيديو جديد كما كتشوفوا معايا. غادي نمسح معكم البوطه ديال الدياب. كما كتشوفوا الشكل ديالها كيفاش محروقه وغادي نضيفها معكم ان شاء الله وتشوفوا الشكل النهائي ديالها كيفاش غادي يولي. جوج مكونات اللي متواجدين دائما في البيت كما كتشوفوا معايا. اول مكون هو الصابون البلدي، كندهنوه بهذه الطريقه على البلايص اللي محروقين كما كتشوفوا. طريقه سهله وبسيطه، والصابون البلدي كيكون متواجد في اي بيت مغربيه كما كتشوفوا. طريقه سهله. غادي نستمر، غادي ندهن البوطه كامله بهذا المكون هذا. من بعد غادي نضيف عليه المكون الثاني اللي هو الخماره حمراء، الخماره ديال الحلوى. حتى هي كتكون متواجده في البيت، كنحتاجوها ضروري كتكون. يعني مكونات بسيطه وفي نفس الوقت نتيجه رائعه البنات وسهله، ما كتطلبش واحد المجهود كتير وما كتبقاش البوطه في هذاك بقع هكا. انا خليتها خصيصا باش ندير معكم فيديو. خليتها فاض عليها اتاي وبزاف ديال الامور كما كتشوفوا. صافي، من بعد غادي نكمل. وحتى الريوس البنات، حتى الريوس ديال البوطه حتى هما كتديروا لهم هكا الصابون البلدي وتخليوهم على جنب. و بعد ما نغسلوا الماعن الا كنا كنصايبوا شي حاجه صافي حتى كتكون ارتبط، وكنرجعوا ليها كنحكوها غير بشويه، ما كنطلبش شي مجهود كتير زعما تعيا ولا شي حاجه. بالعكس سهله، طريقه سهله وبسيطه كما كتشوفوا معايا. حتى هاد الريوس هادو غادي ندوز عليهم شويه صابون البلدي ونخليهم حتى هما على جنب، ونعاود نحكهم ان شاء الله. خليكم معايا حتى لاخر الفيديو باش تشوفوا النتيجه النهائيه اللي غادي نحصل عليها ان شاء الله. ما تمشيو فين. صافي، هنايا خديت الخماره ديال الحلوى. غادي نرشها الخماره الحلوى كما كان النوع ديالها، حمراء ولا هادي اي نوع. غادي نرشها هكا بهذه الطريقه فوق داك الصابون البلدي باش كتعطي واحد التفاعل بينه وبين الصابون. صافي، ونخليها ترطب واحد شويه وناخذ هاد الحلفه، هاد الجيكس الرقيق هذا ماشي الغليظ باش ما يكرش ديك البوطه. كما كتشوفوا كنحك غير بشويه ودغيا كتخرج البنات، دغيا كتخرج، ما كطلبش منا مجهود. كما كتشوفوا راه كنبن داكشي كحل ولاصق. كما كتشوفوا كندوز غير تدويزه واحده، ما كيبقاش باين نهائيا داك الكحوله. صافي، ونستمر بنفس الطريقه حتى نكمل البوطه كامله وبهذه الطريقه، ونعاود نتلاقاو ان شاء الله. خليكم معايا.
صافي هنايا من بعد ما كملتها بالحكان كما كتشوفوا معايا، ما بقاتش كاع داك الكحوليه اللي كانت. وخديت هنايا شيفون فازك نمسح به داك الصابون اللي حكيت به كما كتشوفوا بهذه الطريقه، نمسح حتى نحيد من هذاك الصابون كامل، وناخذ شويه ديال الصابون ديال الماعن ونديرو في الحلفه اللي تنحك بها الماعن، غادي ندير فيه شويه ديال الصابون ونقطه ديال جافيل، ونعاود ندوز بهذه الطريقه هكا باش كتعطينا واحد اللمعان البوطه. صافي ونستمر هكا حتى نكمل البوطه كامله، ونعاود ناخذ شيفون اخر ناشف ونمسح به مزيان. صافي ونفس الطريقه غادي ندير للريوسه ديال البوطه، نفس الطريقه اللي درت البوطه غادي ندير ليهم حتى هما. صافي ونغسل كل شيء ونخليه يقطر، من بعد نعاود نشف مزيان ونعاود نطلقوا باش نشوفوا الشكل النهائي ديالها كيفاش خرجت. خليكم معايا. صافي هنايا من بعد ما سليتها بالحكان خديت شيفون فازق وتنعاود نمسحها المره الثانيه. كما كتشوفوا هذا هو الشكل ديالها النهائي كيفاش كيجي. صراحة كيولي فيها واحد البريون بحال اللي باقا جديدة. ديك الكحولية ما كتبقاش كما شفتوا معايا، نفس الطريقة اللي درت البوطة درت للريوس كما شفتوا حتى هما ولاو جدادين. صافي هاد العملية هادي يمكن لكم تقوموا بها مرة في السيمانة ولا على حسب الوقت اللي عندكم، اصلا ما كتطلبش وقت كتير، وبالخصوص فاش كتكون البوطه باقي ما عليهاش واحد دهون كتيره ويعني ديك البقع كتيره، دغيا تمسح. صافي هنايا نركب الريوسه ديالي للبوطه اللي غسلت، وهذا هو الشكل النهائي ديال البوطه. نتمنى ان شاء الله ينال الاعجاب ديالكم هذا الفيديو هذا، وما تنساوش الى عجبكم الفيديو خليوا لي لايك واشتركوا في القناه اللي مازال ما مشتركش، وما تنسونيش من التعليق ديالكم الزوينه فضلا وليس امرا. وشكرا لكم بزاف للدعم ديالكم. الى اللقاء، الى الفيديو القادم ان شاء الله. خليتكم على خير.